يا آل بيت النبي يا كرام، أغن صلاة وكن عليها صابرا، وصن اللسان وكن لربك شاكرا، واشغل بذكر الله وقتك دائما، ولا ذكر ربك يا متيم أكبر، بادر إلى الطاعات في غسل الدجى، بادر إلى الطاعات في غسل، بادر إلى الطاعات في غسق الدجى، ودع التباهي وقلب الخوف والرجاء، واجهد وطب نفسا وكن متأدبا، إن الأديب مكرما وموقرا، أديب موقرا، تبا لعبد الله يؤوب لربه، وبجهله لعب الزمان بشيبه، وبقلبه حل الخبيث بكيده، النفس ترضى بالدنية تصغر، ثوب الملاحة قد كسى من جاءنا، وبسيرنا وبنهجنا قد أمنا، أسدين شرك لا تترنا يا أديبنا إننا لا تعترضنا، لا تعترضنا الله يا أديبنا إننا خدام حضرته فنعم الماء Hey!
في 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 في